والصلاة والسلام على رسول الله. متتبعات قناة أم ياسين، كي دايرين اخواتي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم الفيديو ديالي باحسن حال. اليوم غادي نقدم لكم البغرير اللي كيجي رائع وكيجي زوين بزاف. نتمنى ان الاعجاب ديالكم وتجربوه. هاد البغرير اخواتي راه غادي ندير نص ديالو بيض وغادي ندير نص ديالو بالنكهه ديال الشوكولاط. الشوكولاط كيحبوه الدراري الصغار، كيجي رائع وكيجي زوين بزاف. بسم الله نبداو. غنقدم لكم المقادير وطريقه التحضير. عندي هنا في المقادير 3 د الكيسان ديال العنبه ديال السميده رقيقه، نص كاس عنبة ديال الطحين ال force يكون من نوع جيد، جوج الساشيات ديال خميره حمراء، الوزن ديالهم غادي نحط لكم الوزن في صندوق الوصف، واحد الساشيه ديال الكاكاو، نص معلقه صغيرة ديال خميره العجين، معلقه كبيرة ديال السكر سنيده، معلقه صغيرة ديال الملحة ما عمرش بزاف. ودرت هنا 3 د الكيسان ديال الماء اللي كيكون دافي. دابا غادي نبداو نحضروا البغرير. نضيفوا السميده الرقيقة، كنضيف الطحين، كنضيفوا السكر سنيده، خميره العجين، وكنضيفوا الملحة. صافي الخميره غادي نخليها حتى من بعد، والكاكاو غادي ندير هاد الخليط حتى كيطحن ليا مزيان. الا خاصو الماء كنزيد نص كاس ديال الماء، الا ما خاصوش الماء صافي كنخليه هكاك، حيتاش حتى السميده كتختلف النوعية ديالتها. صافي بارك عليه. ما خصوش يجي ثقيل بزاف وما خصوش يجي جاري بزاف. عاوتاني غادي نضيف جوج خمارات حمرين. صافي بعد ما خلطنا الخميره مزيان مع الخليط، كنجيب جوج زلافات بحال هكا اللي كيكونوا مقادين، غادي ندير فيهم هذا الخليط باش كنقسمو. باش النص ديال البغرير غادي ندير ليه الكاكاو. صافي كناخذوا الخليط كندير ليه الكاكاو. جبنا الضرب اليدوي. دابا غادي نخلط الكاكاو. الخليط ديالو كيجي بحال هكا. صافي دابا غادي نخليه غير 5 ديال الدقائق. صافي كنبدا كنطيب فيه. صافي بعد ما دازت 5 ديال الدقائق، دابا درت المقله باش تسخن ليا فاش غنطيب البغرير، المقله اللي ما كتلصقش. دابا غادي ندير البغرير باش نطيبو. بعد ما طابت ليا دابا غادي نحيدها. صافي بعد ما طيبت هاد الكمية ديال البغرير البيض. دابا غادي نطيب ديال الشوكولاط. هذا هو الشكل النهائي ديال البغرير اللي درنا اليوم. كنتمنى يعجبكم، كيجي رائع وكيجي زوين بزاف. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوها اخواتي. هذا اللي درناه بالنكهه ديال الشوكولات، وهذا اللي درناه هكا. الدراري كيبغيو شي حاجة الا فيها الشوكولات. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوها اخواتي. هانتوما شوفوا بحال الشهده، وكيجي رائع وكيجي رطب. وحتى هذا اللي ما درناش ليه الشوكولات كيجي حتى هو زوين بزاف. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتجربوها اخواتي. خدينا الزبدة اللي كتكون من النوع الجيد، وبناها مزيان حتى كيتحيد منها اللبن، وكندير ليها العسل، وكنخلي العسل حتى كيطيب فيها شوية باش كيجي بحال الكراميل. هانتوما شوفوا صافي، كنخليوه هكا حتى ملي نبغيو ناكلو البغرير كنسقيوه وكنقدموه مع البراد ديال اتاي اولا كاس ديال القهوة، كيجي رائع. نتمنى ان الاعجاب ديالكم وتجربوه. الى عجبتكم الوصفة ديال اليوم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر لايك. بسلامه حتى الفيديو جديد ان شاء الله.